إذا نبدأ بزيارة المشيشي لفرنسا وتقييمك لهذه الزيارة وتصريحات رئيس الحكومة المشيشي. شكرا لك. بالنسبة لي يعني فما بعض شكرا لك ساعة وتحية لكل مستمعي شمس. بالنسبة للزيارة هذه فما حاجات ترافق الزيارة وعندها طبعا علامات من بينها فما موضوع زيت الزيتون ويعني القسط اللي ممكن منحه لتونس لتصديره لأوروبا، خاصة وأنه نحن عندنا منافسين كبار في أوروبا اللي هي إسبانيا وإيطاليا واليونان، واللي نحن متضررين من منافسة غير شريفة معناها اللي تحكم فيها طبعا جبابرة السوق هذية، واللي نحن أصبحنا معول من المعاول اللي يستعملوها هؤلاء في حتى ممكن المنافسة ما بيناتهم. واعتقد أنه نحن إلى حد الآن تونس لم تتمكن من أنها توجد لنفسها سياسة تسويقية لمنتوج مهم في غاية من الأهمية، واللي يدر على تونس موارد كبيرة فيما يتعلق بالعملة الصعبة، وكذلك عنده قدرة تشغيلية كبيرة برشا، ويحقق جزء من مبادلاتنا التجارية مع أوروبا، واللي كما قلت لك الحد من القسط اللي عنا باش نصدروه عنده علامة بارزة في الظرف اللي هو كان فيه رئيس الحكومة في زيارة غاديكا. واعتقد أنه هذا يعبر على ضعف كبير برشا للدبلوماسية التونسية وللسياسات التونسية بشكل عام فيما يتعلق بمجالات التصدير، وخاصة المنتوجات اللي عندها قدرة تنافسية عالية وخاصة منهم زيت الزيتون. فما تصريح آخر اللي يتعلق باعتبار الهجرة الغير نظامية هي إرهاب، وهذا غريب وعجيب، بمعنى وأنه اليوم أول شيء ساعة مسألة الإرهاب هذه أصبحت مائعة، كل شيء يعتبر إرهاب وأصبحت دون دلالة. ونحن نعرف أن الإرهاب اليوم يعني هي ممارسات تقوم بها مجموعات سياسية ومجموعات اللي عندها إفلاس سياسي في أنها تنجم تقنع من خلال الحجة والبرهان على أساس السجال السياسي والفكري العميق اللي على أساسه يتقدم لعموم الشعب ولا على أساسه يتم الفرز، واللي تصبح الوسيلة في التعاطي هي الإرهاب وفرض أمر واقع من خلال ممارسة معناها العنف، هذا العنف الرجعي. أعتقد أنه وصف الهجرة النظامية بالإرهاب هذا معناها غريب وعجيب جدا من رئيس حكومة اللي عنده ويشوف اللي فما عائلات تقوم بهجرة غير نظامية. فما نحن شفنا في تصاور وفي فيديوهات اللي امرأة مع بنتها مع زوجها مع أخوها مع ولدها يقوموا بهجرة غير نظامية وقت اللي استحال قدامهم إمكانية العيش في تونس. ونحن نعرفوا اللي الهجرة الغير نظامية قائمة على أساس انسداد الأفق أمام الشباب اللي يطمح في لقمة العيش ويطمح في العيش الكريم ويطمح في موطن شغل يلبي له الحاجات الأساسية في الحياة. أعتقد أنه فما تداعيات لهذا التصريح. أعتقد أنه مؤشر سيء على المستوى السياسي هو أنه تقوم بتصريحات ديميزوري معناها ما فيهاش ماهيش متلائمة والظاهرة. معناها اليوم تحكي على ظاهرة تاع الهجرة الغير نظامية اللي هي مجبور عليها مواطنين سلميين عزل، للأسف نسد أمامهم أفق حياة كريمة، التجؤوا إلى صورة أخرى إلى طريقة أخرى صحيح غير قانونية يعاقب عليها قانون لكن ليست بالإرهاب. ونحن ندرك تمام الإدراك وأنه إلى حد الآن كذلك تونس والعديد من الدول مش تونس بركة ما هم جديين في طرح موضوع حرية التنقل الأفراد. ونحن نعرفوا اللي من المسائل الكبيرة اللي الاتحاد الأوروبي يجنبها
وما يحبش يخوض فيها بشكل جدي هي مسألة حرية تنقل الأفراد في المفاوضات بينه وبين اتفاقية الحر. المسألة هذه فهمتي متجاهلة تماما، تبادل الحر الشامل والمعمق، وما عندها حتى معنى. ولذلك نعتبره أنه تصريح رئيس الحكومة هو غريب وعجيب وهو صادم وما يكيفش الظاهرة كما يجب، وهو تصريح غير مسؤول في نهاية المطاف. بالنسبة لتصريحه أنه سئل عن حركة النهضة فأكد بأنها حزب مدني. طبعا هو في وضع هذا الائتلاف واللي اليوم هو مرهون لهذا الائتلاف الموجود فيه 3 مكونات أساسية اللي هو الكرامة وقلب تونس والنهضة، يجد نفسه مجبور لتقديم هدايا لهذا الحزب أو ذاك، منها حزب النهضة. هو حزب النهضة بقطع النظر على ما نعتبره نحن هو توجد في جدول الأعمال العديد من اللجان في الكونغرس الأمريكي على أساس تصنيفه منظمة إرهابية، بمعنى وأنه اليوم تقديم معناها شهادة براءة للنهضة على أساس وأنهم حزب مدني هو تعبير مرة أخرى على مغالطة للشعب ومغالطة للرأي العالمي على اعتبار أن هذا الحزب حزب مدني، في حين وأن هذا الحزب لم يرتقي بعد إلى أن يكون حزب مدني متونس طارح مدنية الدولة مسألة أصيلة وأساسية. مسألة التوظيف السياسي للدين مسألة اللي محسوم فيها، مسألة يعني لا دينية الدولة مسألة لم يحسمها بعد، مسألة الفصل السياسي عن الدعوي لم يحسمها بعد، وهذه حتى بشهادة معناها شكون اللي خرجوا معاهم. وقت اللي تشوف خلافات داخل حركة النهضة والسبب الأساسي هو الديمقراطية والتداول السلمي على السلطة والمطالبة بالديمقراطية داخل الحزب، ما نجمش هذا يعكس أنه حزب مدني؟ هذه مؤشرات دل على أن هذا الحزب لم يرتقي بعد أن يتحول إلى حزب مدني. شوف نحن نسمي الأشياء بأسماء. نحن في حزب الوطني الديمقراطي الموحد عنا قمنا بقضايا في الحق الشخصي ضد النهضة وضد رئيس حزبها راجل غنوشي وضد مجموعة من القيادات الموجودة على أساس ذروع هؤلاء في تنظيم سري في الجهاز السري، وذروع كذلك هؤلاء في اغتيال الشهيدين شكري بالعيد ومحمد البراهمي، بمعنى وأنه اليوم تبييض هؤلاء واعتبارهم حزب مدني، حزب ما يتعاطاش مع العنف، حزب ما عندوش علاقات بالإرهاب. نحن نذكروا معناها بشكل صريح اللي كان يدافع على أنصار الشريعة كان يدافع عليهم صدق شورو في البرلمان، اللي كان يحضر الاجتماعات أنصار الشريعة اللي عندهم ذروع مباشرة في الاغتيالات السياسية القادة متاعهم. أنا بمعنى وأنه اليوم التنصل من هذا ما ينجمش يكون بجرد قلم، وأنا أعيب على رئيس الجمهورية التواطؤ في شيء من هذا القبيل في أنه يبيض حزب اللي عنده صلة بالإرهاب واللي عنده صلة بتمويل الإرهاب واللي عنده صلة بالتسفير واللي مناضلات ومناضليه عندهم صلة مباشرة بكل الأحداث اللي جرات في تونس وجرات حتى على مستوى معناها إقليمي وجهوي. ونحن نعرفوا اللي عملية التسفير اللي قاموا بها معناها قادة من حركة النهضة كبيرة برشا، والملف هذا مازال لم يفتح معناها كما يجب، ما خذاش الطريق نتاعو كما يلزم، لكن يجي نهار وياخذ الطريق نتاعو كما يلزم يكون. ولكن من يحدد هذه المسؤوليات هو القضاء منجرح. نحن عندنا مشكلة توا اليوم مع القضاء. نحن نعرفوا اللي فما قضايا فهمتني من وقت المرحوم عبد الفتاح عمر نشرت ولم تجد سبيلها إلى حد الآن، ونحن نعرفوا وانتم عرفتوا والتوانسة الكل عايشوا الخلاف اللي تم ما بين زوز مؤسسات أو زوز قضاة كبار اللي هو فهمتني معناها البشير العكرمي والطيب راشد. الطيب راشد تصريحاته في كل ما يتعلق بالتستر حول مصير معناها قضية الشهيدين محمد البراهمي وشكري بالعيد من طرف معناها النيابة العمومية ومن طرف القضاء، بمعنى وأنه اليوم القضاء عليه نقطة استفهام كبيرة وكبيرة جدا. نحن ندرك تمام الإدراك أنه موجود العديد من القضاة النزهاء والشرفاء في هذه البلاد
إلا أن نعتبر اليوم القضاء ككل لم يرتقي بعد أن يكون قضاء مستقل، قضاء ناجز، قضاء يكرس علوية القانون، وقضاء اللي يتساوى فيه الجميع أمام القانون. والمسألة هذه كيف مطروحة على جدول الأعمال، يعني القوى الديمقراطية والتقدمية، من أجل أن يكون معناها القضاء إحدى أعمدة بناء الجمهورية، وهذا إخفاق كبير فيما يتعلق بالجمهورية الثانية. نعتقد وأنه معناها إذا ما يكونش فما قضاء عادل وناجز يحتكم لقوة القانون، ما نجموش نحكيه على دولة جمهورية وعلى دولة مدنية وعلى دولة ديمقراطية اللي فيها العلوية للقانون. به وقت اللي يتسأل رئيس الحكومة المشيشي عن إفلاس تونس فينفي ويأكد أنه الوضعية صعبة اقتصاديا، ولكن لم نصل إلى مرحلة الإفلاس. هو صحيح، معناها لم نصل بعد إلى مرحلة الإفلاس، وما عندناش يعني معطيات دالة على الإفلاس، لكن نحن فما وضعية خطيرة برشا اللي هي وضعية معناها تديننا وارتهان أجيالنا القادمة للمؤسسات المالية المحلية والأجنبية خاصة. نحن نعرف اليوم المديونية وصلت 100 مليون 100 مليار دينار، وهذه نسبة مديونية عالية وعالية جدا تنبئ بارتهان أجيالنا ورهن تونس كذلك لإملاءات هذه المؤسسات المالية، واللي اليوم نحن واقعين تحت وطأة وديكتاتورية هذه المؤسسات اللي تملي في تصوراتها الاقتصادية والاجتماعية، واللي أضرت أيما أضرار بواقع التوانسة وبعيش التوانسة وبعيش مؤسساتنا وباقتصاد تونس وبمطالبنا المتعلقة بمعناها مقاومة البطالة وتطوير المناطق الداخلية، ومعناها مقاومة البطالة وأحداث مواطن شغل، وتطوير اقتصادنا على أساس معناها ديمقراطية الاقتصاد، على أساس معناها انفتاح السوق، على أساس مراكمة حقيقية للثروة الوطنية، على أساس سيادتنا على مقدراتنا وخيراتنا الوطنية. نحن الآن في حالة تبعية مطلقة لهذه المؤسسات وهذه الدوائر النهابة اللي اليوم تركز حفنة من الأرباح لهذه المؤسسات، واللي يقابلها انتشار كبير وواسع للفقر في عموم الشعب ولدى السواد الأعظم لهذا الشعب بكل فئاته، كان منها الطبقات المتوسطة. ونحن اليوم تتنقل وتمشي وتشوف معناها يعني أكثر الوظائف العليا في البلاد هذه، إذا تسألوا على الحياة اليومية تلقاه يغفق، بمعنى وأنه اليوم فما حالة تفقير واسعة للشعب هذا يقابلها تمركز للثروة وللأرباح لدى حفلة من المستثمرين في القطاع المالي. تو أنت تحكي على الدول المانحة أو الأطراف المانحة والمانحين بصفة عامة، وتقول إنه فما ارتهان إلى الخارج وتبعية. بربي هذه أطراف مانحة ومانحين، لا مش مانحين، هذه مؤسسات مالية، مؤسسات مالية دولية مانحة اللي هي قاعدة تعطي فينا في القروضات. ذوما راهم مؤسسات مالية لخواص اللي هما الإشكالية يقدموا في قروض ويقدموا في معناها معناها صياغ للتمويل للاقتصاد التونسي بصورة أو بأخرى للبلدان بشكل عام. مثلا ناخذ صندوق النقد الدولي اللي في كل مرة معناتها يعطي أقساط لتونس باش تتجاوز ربما أزماتها الاقتصادية اللي تعيشها من سنوات وعايشة على القروضات. وقت اللي بدأ الحديث على إصلاحات كبرى، تو عنده أكثر من 7 ولا 8 سنوات، انطلق الحديث على الإصلاح الجبائي، الإصلاحات الكبرى، الإصلاح نتاع الاقتصاد، الاستثمار وغيره من الإصلاحات نسمعوا فيها في البلاتوات من المختصين من الخبراء، ولكن على سبيل التطبيق وعلى سبيل على الجانب العملي فما حد شيء. علاش؟ شوف باش نقول لك حاجة، يلزمنا نعرفوا نحن هذه الإصلاحات ساعة لو تيرم اون سوا، معناها القول بإصلاحات هذه كذبة كبيرة، كذبة كبيرة، بمعنى وأنه اليوم تجي تغير لي قانون البنوك اللي هو لصالح البنوك، تغير لي قانون البنك المركزي اللي هو لصالح البنوك، تغير لي قانون الشراكة بين العام القطاع العام والقطاع الخاص اللي هو عملية خوصة متسترة، معناها سيت اون بريفاتيزاسيون ديغيزي، معناها عملية تداين اللي مغطية، لأنه الاسم تقول شراكة على أساس المشاركة، لكن ليست هناك مشاركة بين الدولة والقطاع الخاص، هناك قطاع خاص يستأثر بالمؤسسات اللي كانت عمومية
ويصبح هو اللي يقوم بالليزوفر معناها بالبناء وبوضعها، ويقوم حتى فهمتي لا باستثمارها. بمعنى وانه اليوم يلزمنا نقولوا اللي عمليه البي بي بي هذه باش يستفادوا منها معناها حفنه من المستثمرين على حساب الخدمة العمومية اللي يحتاجها الشعب في قطاع الصحة وفي قطاع التعليم وفي قطاع معناها التطهير وفي قطاع الخدمات كما الكهرباء. هذوما كلها هذا المجالات اللي بي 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 معناها الشراكة بين القطاع العام والقطاع الخاص. إذا نشوفوا معناها القانون بتاع المنافسة والأسعار كيف يخدم حفنة معينة من المضاربين ومن المتدخلين في هذه السوق. بمعنى وأنه اليوم الإصلاحات هذه ليست إصلاحات في خدمة هذه الشعب، وإنما في خدمة حفنة من المستثمرين اللي يجنيوا في الأرباح. ونحن نشوفوا وأنه في تونس اليوم معناها بقدر ما تلقى بؤس وشقاء وتفقير فما شكون يجني في أرباح طائلة على حساب هذا البؤس وعلى حساب معناها الاستثمار في فقر التوانسة. ولذلك نعتبر وأنه ما فماش عدالة حقيقية وما فماش إصلاحات حقيقية. إذا باش نقيموا إصلاحات حقيقية يلزم تتقام على أساس العدالة، يلزم كذلك تتقام على أساس الديمقراطية. نعطيك مثلا اليوم في الاقتصاد ونحكيه كلنا على الاقتصاد الرأيي. الاقتصاد الرأيي عشان يقوم على أساس وأنه اليوم فما قطاعات هي يعني محصورة لعائلات معينة ما تدخلهاش وما نجم حتى حد يدخلها. فما مجالات معناها اقتصادية أو أنشطة اقتصادية ما يمكنش إخضاعها لقوانين السوق العادية الخاضعة للمنافسة معناها الحرة. هذا التشخيص ديما يتعاود ويتقال. شنو الحلول؟ وهل إنه الدولة عجزت على فض معناتها مشكلة كيف هذه لتحرير الاقتصاد وتعميم ربما الثروات على الناس وعلى الشباب؟ أي الدولة عاجزة لأنه الدولة ما فماش بالفعل جهة اللي قائمة وعندها برنامج مستقل، برنامج وطني، برنامج شعبي، برنامج اللي فيه ضروري نحن نبنيو اقتصادنا الوطني اللي ينجم يكون منافس للاقتصاديات الموجودة اللي بحذانا بما فيهم الاقتصاد الأوروبي، اللي لازم تكون عندنا صناعة وطنية، اللي لازم يكون عندنا استقلال قرارنا الاقتصادي، اللي ما يلزمناش نكونوا في تبعية للاتحاد الأوروبي، اللي ما يلزمناش نكونوا خاضعين لاتفاقية معناها الشراكة مع الاتحاد الأوروبي بكل المساوئ متاعها، اللي تقول نحن يلزمنا نعاودوا نراجعوا الاتفاقيات اللي ترهن تونس وتفكر تونس في مجال معناها سيادتها على ثرواتها وخاصة منها مع فرنسا، اللي تقول بالنسبة لنا ضروري وأنه نكرس السيادة الوطنية على ثرواتنا الطبيعية اللي جزء منها كبير برشا منهوب من طرف الشركات معناها الاستثمارية العالمية في كل المجالات، كان مجال الغاز وإلا مجال النفط وإلا الثروات بشكل عام. بمعنى وأنه اليوم معناها ما نجموش نحكيو على هذا بدون وجود طرف أو حزب أو حكومة اللي تكون وطنية، تكون مسألة السيادة الوطنية مسألة محورية عنها، وكذلك المسألة الاجتماعية باعتبار وأنها في خدمة مجتمعها، في خدمة شعبها، في خدمة مؤسساتها الصغرى والمتوسطة، في خدمة القطاع الفلاحي، في خدمة معناها الارتزانات، الصناعة التقليدية، في خدمة معناها عمالها فلاحيها. هذا كله يلزم تكون فما سياسات معناها عامة وخيارات عامة وكذلك سياسات قطاعية وحتى في مجالات أنشطة معينة. وصلت الفكرة. إذا كان أنت تتحدث على تبعية للاتحاد الأوروبي وشروط مجحفة، وقبيلة تحدثت على زيت زيتونة اللي نقصوا من الكوتا متاع تونس واللي هو أصلا قاعد يتباع معناتها أونفراغ ووضعيته معناتها مش معناتها ما فماش فالور اجوتي كبيرة باش ترجع لنا برشا معناتها قيمة كبيرة وإلا عملة صعبة كما يجب. باسمهم هما. أي قاعد يتغلف قاعد يعملوا لومبالاج البرا ويتباع باسمهم هما. به إذا كان فما تبعية للاتحاد الأوروبي وفما مشكلة في الاقتصاد التونسي في هذا الاتجاه، سمعنا عديد المقترحات حول طريق الحرير، حول ربما وجهات غير تقليدية، حول بلدان آسيا، بوتنسيال كبير في البلدان الأفريقية. وين وهذا كل علاش ما صارش؟ لأنه هذه الحكومات هي حكومات وهذه الأحزاب هي أحزاب تابعة وموالية. شوف في كل بلدان العالم من التاريخ من قبل تلقى شكون وطني وشكون عميل. نحن عندنا أحزاب عاملة
نحن عندنا أحزاب عميلة للخارج، عميلة لتركيا، عميلة لقطر، فما شكون عميل أوروبا، فما شكون عميل أمريكا. عندنا أحزاب وعندنا شخصيات وعندنا ناس عملاء ما همش وطنيين، وهذا يلزمنا نقولوه بشكل واضح. المسألة الوطنية اليوم في تونس مطروحة بحدة، لأنه ما فماش ولاء حقيقي لهذه البلاد. فما بعض الأحزاب تفرفت معناها وتعيط وتعمل وكذا، أقلية ماهيش مؤثرة كريت تو حتى في السجال الانتخابي. فما شكون تابع الإمارات، فما شكون تابع قطر، فما شكون تابع تركيا، فما شكون تابع سعودية، فما شكون تابع فرنسا، فما شكون تابع كذا. ونحن معناها في هذا الخضم، بمعنى وأن اليوم قرارنا الوطني ما عادش بدينا، ويلزم يسترجع، ويلزم أبناء تونس يسترجعوا قرارهم الوطني من خلال أحزاب وطنية، من خلال معناها ممثلين سياسيا معناها وطنيا على مصالح هذه البلاد. لأنه نحن ندرك تمام الإدراك أن تونس فيها ما يكفي من الخير باش يعم كل أبنائها، لكن فما مصالح ضيقة تعمل على أنها تلم فتات ساعة من مصالح الأجنبية. نحن تو في تونس شنية سوق للخارج، مش عندنا تو حتى الصناعات اللي عندنا صغيرة ضربوها. هو عندنا وزارة التعاون الدولي، عندنا مكاتب التعاون الدولي واقسام التعاون الدولي في كل وزارات. شنو وزاره التعاون الدولي؟ اي معناتها علاش الاسواق الغير تقليديه ما يتمش التوجه لها؟ هاو تحكي على بوتنسيال كبير في افريقيا، تحكي على بوتنسيال في بلدان اسيويه مثلا اندونيسيا، الصين، عديد البلدان اللي تمثل اسواق كبيره. ما فماش توجه انه نقولوا هاو باش نجموا ناخذوا توجه طريق الحرير، هاو باش نمشيو نطوروا علاقاتنا مع في المغرب العربي ساعه. هذا فضائنا الطبيعي والمباشر. كيف نطوروا علاقاتنا في الفضاء الافريقي اللي هو فضاء رحب وكبير برشا، كان باش يكون سوق ولا مجال للاستثمار ولا مجال معناها للتزود بال معناها الماتير بريمير، معناها المواد الاوليه، بمعنى وانه ما فماش هذا التوجه. هاكم مشرع انتم، معليش ما تعطيوش، ما تقدموش. لا علي ما تقدموش، علاش ما تقدموش مبادرات في هذا الاتجاه؟ علاش ما تقدموش مقترحات؟ علاش ما تحاولوش تخدموا على تفعيل الدبلوماسيه الاقتصاديه؟ تحب تكون تابعه لتركيا وتحب تكون فهمتي تونس سوق نتاع روبا فيك نتاع تركيا، وتكون فهمتي معناها البضائع تدخل ما غير فهمت تعريفها ديوانيه، ما غير حتى شيء، وتحب السوق هذايا محلول، واوضعوا معاهم الاتفاقيه في هذا الاتجاه ويحميوا فيهم. البرلمان ما فيهش كده النهضه فقط، فيها عديد الكتل، فيها عديد الاحزاب، فيه نواب مستقلين، فيها النهضه واللي تحمي فيهم، فيها عديد النواب المستقلين. مش كان النهضه فقط موجوده في البرلمان. لا لا. لجنه الماليه انت كنت رئيسها وبعد نائبها وموجود في لجنه الماليه. لماذا لا تقدمون مقترحات ومبادرات تشريعيه؟ شوف. عندما تكون اقليه يلزمنا نعرفوا نحن في الديمقراطيات فما اقليه وفما اغلبيه. فما اقليه اللي هي تحاول تصوب الأمور، تقدم مقترحات تعديل، لكنها لا توقف الخيارات. توقفش أحيانا، تنجم توقف الخيارات وفي ظروف معناها خاصة، وقت اللي يكون فما التحام ما بين الأقلية هذه والأغلبية الشعبية البرة، تنجم توقف الأمور كما كنا في معناها في 2013. لكن عادة البرلمان يقوم على أغلبية، الأغلبية هذه هي اللي تحكم وهي تسطر كل شيء وهي اللي تصادق على كل القوانين اللي تحدد السياسات. الأغلبية هذه من 2011 إلى حد الآن فيها النهضة وأطراف أخرى. كان فيها النهضة، من بعد جاء فيها نداء تونس، اليوم فيها قلب تونس والكرامة. هذا هو، فما عنصر قار موجود اللي هو النهضة، هذا يلزمنا نقر به، وأنها كانت وراء كل السياسات التي مررت في تونس، بما فيها المملات من الخارج واللي حسب المصالح الخاصة في الداخل. ولذلك نعتبر وأنه اليوم ليست هناك أحزاب وطنية اللي تنجم تقود مشاريع وطنية ذات أغلبية، لأنه اليوم ضروري وأنه نقولوا فما حاجة معناها فما اختلال، فما شعب يحب يتوق للحرية ويتوق للكرامة ويتوق لتغيير أوضاعه، هذا من ناحية. وفما من جهة أخرى برلمان أو مؤسسات سيادية، مؤسسات رسمية اللي هي عاطية بظهرها للمطالب هذه وللإرادة هذه، واللي توق الشعب هذا أنه يبني جمهورية تليق به، فيها مؤسسات وفيها شفافية وفيها نزاهة وفيها كرامة الإنسان وفيها عدالة اجتماعية وفيها صحة معناها تحقق الكرامة الإنسان وفيها تعليم باهي يطور
معناها من ذهنيه كذا، ويحضر الناس باش تكون هي فهمتي معناها المستقبل، وفيها فهمتي النقل اللي ما تركهمش الناس كما حكوك السردينه فهمتي معناها فيها اهانه للذات البشريه في كل لحظه. هذا كله فهمتي معناها الدوله هذه ما هيش بعيده باش تبنى، لكن ليست هناك اراده، ليست هناك احزاب تفكر في هذا. فما احزاب تفكر في اجندتها الخاصه، مرتة في الفساد، مرتة في الاختيارات السياسيه، مرتة فهمتي الله مع جهات اجنبيه، مرتة في انها تكون خدم لي معناها بلدان اجنبيه باش تكون هي فهمتي الله معبر عليها ومعبر على مصالحها. نرجع لقانون المالية اللي تعدى واللي تمت المصادقة عليه، واللي كان فما 28 فصل متعلق بإجراءات اجتماعية وسقطت. هل هالمقترحات هذوما أو الفصول هذوما ممكن نشوفوهم في قانون المالية التكميلي لسنة 2021؟ نحن سنستمر دائما في تقديم مقترحاتنا اللي ذات بعد اقتصادي في أنها بالفعل تعطي دفع اقتصادي، وكذلك ذات بعد اجتماعي، لأنه نحن نعتبر أنه اليوم البعد الاجتماعي غايب تماما على كل السياسات. وكنا مش أول مرة معناها قدمنا مقترحات اجتماعية في كل القوانين المالية، معناها قدمنا مقترحات اجتماعية. قدمنا المرة هذه قدمنا لصالح يعني المعطلين على العمل في إحداث صندوق للبحث عن العمل. نحن نعرفوا اللي معناها الشباب الموجود المعطل على العمل تلقاه في الأحياء الشعبية خاصة، تلقاه معناها في الأرياف، يلوج على تيكا بدينار باش ينجم يدخل الانترنت ويسجل اسمه فهمتي في مناظره، تلقاه فهمتي يلوج على دينار و200 باش يمشي ياخذ نقل ريفي باش ينجم يهبط الاوراق نتاعو ويحطهم في بيرو الشغل. معناها احداث منحه بسيطه تمكنه من انه بالفعل يلج الى سوق الشغل او الجهات الرسميه معناها سوق الشغل. أمر بسيط. قدمنا مقترح في هذا الاتجاه وتم إسقاطه من طرف النهضة والكرامة وقلب تونس. أساسا هذوما معناها باش تعودوا تتمسكوا بهذه المقترحات. فما نحن اليوم قدام الأزمة اللي تعيشها تونس. نعرفوا اللي فما تسريح العمال في العديد من المؤسسات اللي تعيش ضيقة اقتصادية، فما مؤسسات سكرت وفما فهمتي لا طرد العمال. قلنا فهمتني معناها إحداث صندوق لتمكين هؤلاء اللي فقدوا العمل نتاعهم من أنهم يستمروا، خاطر هذوما عندهم التزامات مع عائلاتهم مع البنوك مع في حياتهم. معناها مش معقول أنه غدوة يحال على البطالة والفقر والميزيريا. معناها على الأقل تحدث له صندوق يعطيه منحة تمكنه من أنه ينجم يجابه حاجاته الأساسية، وكيف كيف يمكنه من أنه يبحث على موطن شغل آخر. كيف كيف تم إسقاطه. نحن نعرفوا اليوم المتقاعدين وفما جزء كبير برشا ياخذ في 180 دينار تاع العائلة المعوزة، وقت اللي هو خدم 20 سنة في الوظيفة في ما نعرفش في بوسطة ولا في سبيطار ولا في مستوصف ولا في مدرسة ولا خدم عساس ولا كذا. هذوما فهمت معناها المستوى المساهمة متاعهم في صناديق الاجتماعية ما توصلهمش باش يكون عنده معناها الحد الأدنى، ياخذوا في 180 دينار، وصلوهم 180 دينار. هذوما توا يليق بتونس أنه المتقاعدين هذوما ياخذوا 180 دينار بعد ما فنى عمره في الخدمة، وبعد ما نقولوا اللي 180 دينار ما تكفيوش دواء، ما تكفيوش دواء. وهل أنه المقترحات نتاعكم تم إسقاطه بالنسبة لأصحاب الاحتياجات الخصوصية؟ نحن نعرف اللي أصحاب الاحتياجات الخصوصية عندهم احتياجات معناها كبيرة، خاصة نتيجة للإعاقات اللي عندهم معناها الوضعية الخاصة اللي عندهم. تبعناهم هالمقترحات هذوما وتبعنا نقاش في البرلمان وطرح إضافي مش تبعنا هذه المقترحات على هذوما اللي عندهم معناها بعنوان المصاريف المهنية. هذا فهمت لا تم اسقاطه. اي منجي رحوي هذايا المقترحات هذيا الخزينه نتاع الدوله ما فماش موارد. نقولوا شوف يلزمنا نقولوا وصفت بالشعبويه. شوف يلزمنا نقولوا ومحاوله كسب نقاط. يلزمنا نقولوا باللي هذه الحكومه وهذا البرلمان هو برلمان ليس في خدمه الشعب، في خدمه شكون؟ وهو معادي للشعب. هاتا نقول لك أنا ضريبة للشركات 25% هكا ولا تم التخفيض فيها ال 15%. خزينة الدولة حاضرة لهذا؟ ما نحكي ولا خزينة الدولة. تو أنت باش نقص في الضرائب، باش نقص في مداخيل الدولة وتزيد في الديون وتقول فهمتي لا معناها خزينة الدولة،
خزينة الدولة تكون صالحة على الناس الكل. وانت هنا اتهمت البعض بانه فما تضارب مصالح واستغلوا هذا الفصل. اي هذا نوع بشكل رسمي باللي معناها كل حتى نقول لك معناها ما عنديش نقول لك لسه اعطيني ارقام قداش من نائب استفاد. حتى نقول لك بالضبط كل من صوت على هذا الفصل المتعلق بتخفيض الضرائب من 25% إلى 15% وهو عنده شركة معنية بهذا وصوت مع هذا الفصل هو في تضارب مصالح بين على هيئة مكافحة الفساد والنيابة العمومية التحرك. مش يقول لك أنا فلان وفلان، لا، هذا موجودين في كل الكتل. دونك هذوما موجودين، واللي عنده شركة واللي جيران في شركة واللي عنده مساهمات في شركة معنية بهذا التخفيض وصوت مع هذا هو في حالة تضارب. إذا كان عندك أدلة وأسماء وناس معناتها عندهم شركات وغيره تقدمها للقضاء ولا للهيئة؟ مثالش هاني نقولوا أنا تو النيابة العمومية تسمع وهيئة النيابة العمومية في إضراب مازال وهيئة مكافحة الفساد معناها تسمع وكيف باش يتقدم هدايا في لجنة مكافحة الفساد في البرلمان على أساس تضارب المصالح. فما تضارب مصالح بين لعديد من النواب اللي هم معنيين بهذه المصلحة في التخفيض للضرائب من 25% ل 15% ومعنيين بشكل مباشر، عندهم مصلحة مباشرة في هذا. به وصوتوا معه. به خلينا نمشيو شوية لربما المبادرات. ومؤخرا تم تقديم مبادرة في البرلمان تجرم التطبيع مع إسرائيل. أي بالنسبة للمبادرة هذه قامت بها الكتلة الديمقراطية ومجموعة من النواب الغير منتمين إلى كتل، منهم العبد لله وعدنان الحاجي وعدنان بن إبراهيم وفيصل التبيني، العديد من النواب الغير منتمين إلى كتل. قدمنا مبادرة تتعلق بتجريم التطبيع. اليوم فما تهديد جدي معناها وفما رينا وأنه ما فماش نية جدية للتعاطي مع هذا الموضوع وتجريم التطبيع. نحن نعرف أن الموضوع هذا جوبهنا به في المجلس الوطني التأسيسي وقت اللي قدمنا مقترح تعديل على اعتبار الصهيونية حركة عنصرية وتم إسقاطه من طرف النهضة، وكانت عندهم تطمينات وقدموا وعود للدوائر الصهيونية بأنه ما يتمش تمرير هذا الفصل بعناوين مختلفة. ونحن ندركوا الصلة اللي موجودة ما بين النهضة والصهيونية، معناها ما هيش حاجة غريبة، نحن قلناها برشا مرات وقلناها في المجلس برشا مرات، ونحن نعرفوا علاقاتهم ونعرفوا أنه عندهم حتى معناها لقاءات. ولعل فهمتي معناها الزيارة الآيباك هذه كانت أحدى الصور متاعها، وعيناك ما كاين فهمتي لا كيف من طرف حماد الجبالي كانت أحدى الصور كذا. وشفنا الزيارات اللي قاموا بها العديد من النواب كيف لهؤلاء. ونعتبروا أنه اليوم معناها المسألة جدية وطرحنا تجريم التطبيع على أساس وأنه التهديدات الموجودة. العديد من البلدان اليوم قاعدة تتبع، منها المغرب، منها الإمارات، منها البحرين. ونعتقدوا أنه باش تلقى متبعين في تونس، أكيد باش تلقى شكون يدفع في هذا الاتجاه. ولهذا بالنسبة لنا نعرفوا أنه معناها شعبيا وطنيا في تونس فما رأي وطني مع الفلسطينيين ومع القضية الفلسطينية ومع حق الشعب الفلسطيني في بناء دولته المستقلة وعاصمتها القدس. هذا معناها رأي شعبي، هذا وعي شعبي عام. نحن فهمت لبيناه في أنه نطرحوا هذه المبادرة اللي طرحناها قبل. نحن الجبهة الشعبية طرحناها قبل في البرلمان، عاودنا طرحناها توا لاعتبار وأنه هي من إحدى المسائل السياسية وهذه تفرز بكري. نحكي لك على عملاء وخونة، العملاء والخونة تتلقى فهمت لا شكون يعمل على أنه يكبر ويخنق هذه المبادرة التشريعية. واضح. ما زلنا متواصلين معكم في حوارنا مع منجي الرحوي بعد لكرونوسبور، وزميلتنا وجدان زقروبة تلتحق بنا حاليا. من بكري